على ريحة الملوخية. خلصت أول كيس قبل ما يجي الأكل، غسلته، شوفوا بعد ما نقعته وكل شي غسلته مزبوط. هلا بقلبهم كل شوي أنا. شوفوا رح أعمل كمان الفروج هلا بسلقهم. بكرة حضر الأكل على بكير مشان أروح على الصالون، بتعرفوا اليوم عندنا موعد كرمال الرموش يعني. اوه ريحة الملوخية غير شكل. ريتشو قال لي اعملي كيسين، بس انا رح اعمل كيس واحد بكفي، عن جد بكفي والله. يعني ما شاء الله بتطلع الكمية منيح. لما كانوا قاريهم كنت اعمل كيسين وكان يزيد منيح يعني. رح احطه برا شوي هيك على الشمسات، بس شوي خايفة يوقع، انا حاطه فوق على العالي. شوفوا كيف هيك. okay الشمس مقواها، والفروج كمان ما رح احطه كله.